ما قبل وانت زعلتي؟ لا، يعني انا أبد ما مطلعة طلعت. يعني ما ازعل. ما زعلانة ابد، وان شاء الله يا ربي ابد ما تزعلين من ابوها، ان شاء الله ابد ما تزعلين ابد. تقريبا. على الاقل جاوب. منو جنابك؟ ما تعرفني؟ بدينا بهاي السوالف مال منو جنابك؟ منو انت؟ من الصبح ليش ادق عليك؟ ليش ما تجاوب؟ عيني عيني عيني، عندنا تصوير عيني، ولا كاميرات. ما تصور اخر عني. شنو القصة؟ انت منو انت؟ منو تعرفها؟ ما اعرف. لا يعرفني كل الزين. لا، ما اعرف. لا تعرفني انا منو؟ قولها لمرتك اني منو؟ ما اعرف. لا تغشم. إيه منو انت؟ تقولي لها منو انت؟ انا زوجته. عم قبل كم يوم اخذناها انا وياك. لا. هاي ما قايل لك أنا منو؟ يعني تدري زوجته لو شنو؟ بس فهميني يعني. والله ما ادري، ما قايل منين لي. تعرفي؟ منين تعرفي؟ حبيبتي انا زوجته. منين تعرفي اصلا؟ منين؟ زوجته صار لي 6 اشهر انا وياه. لا والله. والله هذا صار رجاء، طلعنا. انا سوالف مو علي، انا سوالف مو علي. يا صار. رجاء. بس عندك اطفال وما عندك. تعرفها حبيبي؟ عندي. طيني تعرفها؟ بس طيني طيني طيني. معليش. على العموم، على العموم. عيني، عيني، عيني. دقيقة دقيقة دقيقة، بس طيني المايك. شنو القصة عيني؟ امشي وياي. عفية روحي شنو؟ دقيقة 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 دقيقة. على العموم نكمل حلقتنا، مو؟ لو ما عندكم استعداد تكملون.